عليكم سفيرة كويزين، مرحبا بكم ان شاء الله. اليوم avec une nouvelle recette. اليوم حنواسو ensemble une pâte feuilletée. Mais la pâte feuilletée هذه ماشي كيما les autres pâtes feuilletées, elle est plus rapide. يعني في 5 دقائق نواسوها. ان شاء الله نبداو بالمقادير. بسم الله. عندي هنايا 150 غرام تاع الماء. دابا نقول لكم برك المقادير ومن بعد نكيل لكم بالكاس. عندي هنا تانيك 150 غرام تاع لا فارين، مغرفه صغيره تاع قهوه كحله تاع الملح. وهنايا بيان سور لازم يكون هذا لو بور دو فيتاج. هذه يفو بيان باش دينا اون بيل بات فيتي فوالا، ولا مارغرين تاع التوريق فوالا. Alors نعاود قلت 150 grammes d'eau qu'elle soit bien froide, 150 grammes de farine, une petite cuillère à café de sel et le beurre de feuilletage, 300 grammes de beurre de feuilletage. يلا بسم الله نبداو. alors هنايا بسم الله كما قلت هذا le beurre de feuilletage واش نواسي، قلت نسحق انا هنايا 300 غرام. بسم الله هنا بس انا واسيت مزال. alors 300 غرام ناخذها هنايا هكذا. بسم الله. لازم تكون انا خليتها في كونجيلاتور، نحيتها هنايا هدايا باردون نحطو هنايا. دوك هذه لازم نقطعها كاع هكذا اون كوب، يعني نقطعها دي بوتي مورسو هنايا. قلت لازم تكون بارده. اتونسيون بيان سور لي مان هكايا فوالا. نقطعها باش نوريكم برك هكذا فوالا وهكذا اون كيوب. دوك انا نكمل نقطعها ونعاودو نوريو ان شاء الله. الو ان شاء الله. لا بات فويتي تاعنا تاع اليوم لازم يكون عندنا ان روبو فريمون روبوست هكذا كيما هدايا اللي ينجم يقطع لنا هذاك لو بور. انا هذاك لو بور قطعته اون كيوب كامل، رجعته للكونجيلاسيون والكونجيلاتور باش هذاك يزيد يبرد لنا مليح، باش ما يبردلناش باسكو افيك سيت شالور. دونك هنا قلت عندي 300 غرام دو فارين. دوك نوزنها لكم ان شاء الله بالكاس. بسم الله. هذا الكاس الاولاني اللي حنواسي به لو غراماج تاع لا فارين، قلت 300 غرام فوالا هكذا. بسم الله. يكون هكذا معمر ونحطو هنا في الغوبو. بسم الله. نزيد لا دوزيام تاس. فوالا. قلت هذه شي بات فويتي اون نوفيل بات فويتي جديده، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. فوالا لا دوزيام تاس اوسي نحطها هنايا. دوك هكذايا نورمالمون كاين 3. عندنا لو troisième. دونك 300 غرام سي هكذا 3 كيسان هكذايا كيما هكا. الوغ نحط هكذايا دوكا. دوك نجيب هذاك لو بور ديالي، عندي اون كويير كافي هكذا تاع الملح، نخلطوها بيان سور هنايا. نجيب لو بور اللي في الكونجيلاتور، وسي هذاك الماء اللي حطيته تاني كيبرد لنا. الو هنا فوالا عندك لو بور اللي واسيتو كامل فوالا كيفاش راهو هذا جامد. بسم الله. نحطو هنايا. بسم الله. فوالا هكذايا. قلت لازم يكون فوالا حطيتو كاع هكذا. الو هنا قلت عندي 150 غرام تاع الماء، 150 غرام دو. هنا نوزنهم لكم في الكاس هذايا باش تشوفوا شحال اكزاكتومون. فوالا الكاس تاع الماء شحال خدالي. فوالا هذا الكاس تاع الماء شحال خدالي. دوك نواسيه. بسم الله. نحط كاع الماء هذاك فوق هدايا. هنايا جو كومونس لو طرافاي ا ميكسي. نحط هنايا لاباري دو ميكسير ديالي. بسم الله. جاتني
مازال هذاك لو بور لازم يدخل كاع في الوسمو تاعنا في لاباط. نعاود نغلقو ونكمل. وهذا لازم يكون عندكم فرانشمون ان روبو قلتلكم روبوست اللي ينجم يواسي لاباط هادية. الوغ هنايا نورمالمون سايي بسم الله نحي لاباط ديالي. Bien sûr, le plan de travail toujours. Je fleure bien mon plan de travail. La farine. D'abord, سمحوا لي نحي هاد لي روبو. فوالا نحي كامل كاع هكذا. شوفوا كيفاش جاتني. اتونسيون برك هنا لا هادي فوالا نحط لها قلبك. اتونسيون لي مان سي دونجورو بيان سور. فوالا هادي عفسه جديده وهايله عجبتني. جو فو لا بارطاجي معاكم سيرتو هكذا بور لي ديبوتونت بار فير دي ميني كرواسون سالي ولا تحبوا تواسو دي شوسون. فوالا نحي كاع داك الزايد لا سباتول ديالي ولا ماريز كاع هكذا واش كاين كاع ندخل في الغوبو. دونك هكذايا نبدا لو طرافاي. بسم الله. نزيد نملح لا فارين هكذا. بسم الله. راكم تشوفوا كيفاش جاتني. نصي كاع هذيك لا فارين. قلت لكم انا الماء سي c'est-à-dire que je une recette très exacte 100% ناجحه bien sûr avec comme tout ce qui est زعما feuilleté pâte tout ça لازم نغولو هكذا يكون شويه خشن ماشي لي مواسين اللي نديرو به لا كالات الكسره. بسم الله. دابا لاباط تاعنا شحال راهي شابه. دوك نبداو ان فيتاج تاع لاباط. دابا توجور هكذا ندربو لاباط ديالي. لاباط il faut pas نديروها هكذا نو لاباط فيه توجور ندورو برك سي تو ما نقلبوهاش. هنا كتشوفوا الزبده هذيك توجور لا فارين قدامنا ثانيك نزيد ندير من هنايا باش ما تسخناش نرص هكذا برك نسقمها. بسم الله. فوالا اي جو كومونس ا rouler. جو بيان ابلاطير هنايا تبعوني برك كيفاش نواسيها. قلت مليحه الي رابيد. نسقمها كامل بالماء. توجور لا فارين بس عباك افيك سيت شالور لازم نكونوا شويه رابيد باش بيان سور ما تلصقلناش. بون هنايا دوك واش نواسو كي جي ابلاطي بيان لاباط تاعي نقلبها هكذايا نقلبها كامل هكذا. فوالا نزيد نقلبها من هنايا. هنا شوفوا مليح الطريقه. نزيد نجبدها. بون هنا ماهيش لاصقه. اتونسيون توجور قلنا لا فارين من تحت. فوالا نزيد نقلبها. فوالا هكذايا. بون نحي هاد ليكسيدون من هنايا بور كي سوا لو بلون طرافاي تاعنا بيان سور بروبر. هكذايا نزيد نجيبها لهنا عندي نعاود ان بو دو فارين نزيد نجيبها بيان سور. هذا توجور نحوه نروحي هذا توجور نحوها توجور لا فارين هذاك الزايد باش يملح في لاباط فيتي. اتونسيون فوالا بعداك ليكسيدون. فوالا نزيد هنايا نقلبها. فوالا انا كي قلبتها دوكا كاسكو جو نحي هكذا. انا كي قلبتها هكذا
جو السود كامل. هنايا جابلاتي شويه بالغلو. جيسبر ان شاء الله ديروها وتعجبكم. فوالا هكذا كامل. باردون un peu de farine. Voilà, je commence à rouler من هنايا هنا. فوالا هكذايا ونجبد هنا نزيد هنا جابلاتي ونواسي هكذايا. اوب نعاود جابلاتي من هنايا باش تكون عندنا ان بو دو بلاص. فوالا هكذا. نزيد جابلاتي تاني. فوالا جو رول. هكذا نصقمها تاني هنا يجول هكذايا. فوالا هادي فوالا لا بات فوتي تاعنا راهي واجده هنا كيما راكم تشوفون. نحيدها من لا كونجيلاسيون. ما شاء الله. ان شاء الله نحبط لكم اون فيديو سبيسيالمون سويت لا بات هادي باش نواسو بها. على بروشين.